السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوني في هاد لا نوفيل فيديو. لا فيديو ديال اليوم غتكون كتتم داكشي اللي كنا بدينا ديجا لي سوجي ديال لا برودكسيون اكريت او بيان لي بلان. ديجا خدمت معكم لو بلان سامبل، تكلمنا ديجا في واحد لا فيديو على لي بلان جينيرالمون، وبديت كنبريسيزي لكم كل بلان بوحديتو. تكلمنا على لو بلان سامبل ديجا، حطيت لكم لا فيديو وعجبتكم وطلبتوا مني انني نحط لكم دي سوجي براتيك افيك دي زارغيومون. بيان سور راني غادي نخدمهم معكم. بالمناسبه خليت لكم واحد لو بوست هنايا في يوتيوب باش تخليو ليا لي سوجي انتريسي اللي نتوما كتانتريسيو بهم اننا نخدموهم في دي سوجي ou bien في دي برودكسيون écrite avec des arguments. اذا مازال ما شفتوش لو بوست دخلوا وكتبوا لو سوجي اللي بغيتونا نخدموا عليه ou bien لو تيم، وان شاء الله لو سوجي اللي غيكون عنده اعلى يعني اللي كيتكرر بلوزيور فهو اللي غادي نسبق. الوغ نكملوا دابور في لي بلان. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا لو بلان ديالكتيك. لو بلان ديالكتيك من بين لي بلان اللي كيعجبوني بزاف، ولا هو اكثر بلان كيعجبني نخدم به وكيعجبني كذلك الدراري والبنات يخدموا به. علاش؟ حيت هو واحد لو بلان اللي كيخول لك انك تربح بلوس دو نوت على لا برودكسيون اكريت ديالك. بيان ايفيدامون انا ما كنعنيش ان لي بلان الاخرين ما كتربحوش عليهم النقاط، لا بالعكس كلهم عليهم دي نوت. غير هو لو بلان ديالكتيك كيكون عندك متاحه عندك الفرصه انك تخدم اكثر وتعطي دي زارغيومون اكثر، حيت كيكونوا فيه دو تيز اوبوزي. هادشي اللي غنشوفوا دايوغ في لا فيديو ديال اليوم، وشنو هي لا ستركتور ديال لو بلان ديالكتيك، كيفاش كنخدموا بلو بلان ديالكتيك في اون برودكسيون اكريت. هادشي كاملو غادي نشوفوه ان شاء الله في هاد لا فيديو. الوغ نبدا معكم، جيسبر يكون كيبان لكم كلشي. لو بلان ديالكتيك اول حاجه بالنسبه للانترودكسيون كيف ما ديجا تكلمنا عليها، كتكون بحال كاع لي انترودكسيون اللي كاينين في لي زوتر بلان، ما كاينش فيها شي تغيير. التغيير كيكون في لو ديفلوبمون دائما، ماشي غالبا مي دائما تيكون تغيير في لو ديفلوبمون. الوغ كيف ما شفنا في لو بلان سامبل انه في الانترودكسيون كيكون عندنا سوجي بلس une question اللي كنجاوبوا عليها في العرض. كذلك في لو بلان ديالكتيك كيكون عندنا نفس الشيء، كيكون عندنا لو سوجي بلس une question. هاد لا كيسيون دائما تنقول لكم انها اوبسيونيل و بيان فاكولتاتيف اللي تقدروا تستغنوا عليها الا ما بغيتوش تطرحوها تو سامبلومون. ندوزو دابا للعرض. شنو كيكون عندنا في لو ديفلوبمون؟ بالنسبه لو ديفلوبمون ديال الديالكتيك ديال لو بلان ديالكتيك كتكون مختلفه تماما على لو ديفلوبمون ديال لو بلان سامبل، بحيث ان لو ديفلوبمون ديال لو بلان سامبل كيكون عندنا فيها اون سول تيز، مي لو ديفلوبمون ديال لو بلان ديالكتيك كيكون عندنا فيها دو تيز opposées. Ça veut dire on a une thèse, une antithèse et une synthèse. بلا ما تخربقوا كاينين لنا 3 باراغراف في لو بلان ديالكتيك. ممكن اننا نستغناو على وحده منهم. انا غادي نجي لكم في مع الشرح غادي نديطايي لكم اكثر. المهم تبعوا معايا بمرحله. بالنسبه لو ديفلوبمون كيكون عندنا كيف قلت لكم 3 بارتي. La première partie, il y a la thèse. La deuxième, c'est l'antithèse. La troisième, c'est la synthèse. De la première partie نشرحوها. بالنسبة لا thèse هي ديجا اللي تكلمنا عليها في لو بلان سامبل. هي سيت اون ايدي، يعني اطروحه ولا واحد الفكرة اللي كندافع عليها ولا اللي كنطرح لي زارغيومون ديالها في لو بلان ديالكتيك في لو ديفلوبمون ديالي. ولكن شنو هي جينيرالمون؟ مثلا هي l'idée qui est avec le sujet. مثلا le sujet اللي عطاونا اللي هو مثلا دائما كنتكلموا على سوليتود بيان نتكلموا على البوليغامي باغ اكزومبل. لا بوليغامي اللي هي تعدد الزوجات. مثلا لو سوجي عطاونا لا بوليغامي، كاينين دي جون كي سون افيك لا بوليغامي اي كاينين دوطر بيرسون كي سون كونتر لا بوليغامي. لا تيز هي اللي كتكون كنتكلموا فيها على لي جون كي سون افيك، يعني لا تيز سي l'idée avec ou bien avec le sujet. Avec l'antithèse, c'est ضد ديال لا thèse bien اللي كيكونوا فيها l'idée اللي مضادين لا thèse واللي كيكونوا فيها كنكونوا فيها contre هذاك لو sujet. هنا on a traité
des arguments des gens qui sont avec la polygamie par exemple, ou bien on doit traiter des arguments des gens qui sont contre la polygamie. Et ensuite كتبقى عندنا لا سانتيز هي اللي كتكون عندنا فيها ان ريزومي، كيكون عندنا فيها واحد التلخيص مبسط وجينيرال على داكشي اللي سبق لنا تكلمنا عليه اللي هو لا تيز اي لانتيتيز. كنحاولوا نلقاو فيها واحد الرابط مشترك بين لا تيز اي لانتيتيز، بيان بين لي زارغومون اللي كاينين في لي جون كي سون افيك اي لي زارغومون اللي كاينين في لوطر كوتي ديال لي جون كي سون كونتر هذاك لو سوجي. كنحاولوا نلقاو واحد لو بوين كومان ou bien مشترك بيناتهم وكنحطوه في هذيك لا سانتيز وكنحاولوا اننا نريزوميو في هذاك الشيء اللي بريسيدي. et après on passe aux conclusions. Bien évidemment قبل la conclusion هادشي كامل la thèse, l'antithèse, la synthèse, les arguments اللي كنعطيو فيهم à l'aide bien sûr des connecteurs logiques. ما نساوهمش دائما، كنبداو ان كونيكتور كنكتبوا l'argument ديالنا، ندوزو لو دوزيام argument قبل منه نديرو ان كونيكتور باش lier entre une phrase et une autre، وندوزو للتروازيام argument حتى هو نديرو ليه ان كونيكتور لوجيك اللي كيليق لينا بلو ديفلوبمون. et après كندوزو للكونكلوزيون اللي دائما كنديرو فيها notre point de vue personnel اللي كتعنينا حنايا. كنخليو واحد l'argument ما كنكتبوهش في العرض، كنحتفظوا به لنفسنا حتى كنوصلوا للكونكلوزيون وكنديرو فيها واحد الريزومي جينيرال ou bien كنعطيو فيها notre point de vue ماشي ou bien mais sûrement خصنا نعطيو notre point de vue personnel. la conclusion هي la partie اللي عندنا الحق اننا نحطو فيها البوين دو فيو بيرسونيل ديالنا ماشي في لو ديفلوبمون. يعني هنا كنديرو لو بوين دو فيو بيرسونيل ولا كنديرو اون سانتيز ou bien كنديرو كيستيون اوفيرت. ديما كنقولها لكم الا ما كنتوش باغيين ديروها ولا ما قدرتوش عليها بيان سور ما ديروهاش، مي غلوبالمون اي جينيرالمون هادشي اللي كيكون عندنا dans un plan dialectique. يعني sujet plus question في l'introduction, deux autres développements que l'on a 3 paragraphes ou bien 3 parties. La première c'est celle de la thèse qui qu'on a fait une idée avec le sujet ou bien des arguments avec le sujet. من بعد كندوزو l'antithèse. l'anti يعني مضاد la thèse يعني الفكرة المعارضة، كنعطيو فيها aussi des arguments qui sont contre les arguments précédents. Et on passe au troisième partie اللي هي la synthèse. كنديرو فيها un petit résumé وكنعطيو فيها point commun entre la thèse et l'antithèse باش نوازنو ما بين هادوك les deux côtés. Et كندوزو الكونكلوزيون bien évidemment اللي كنعطيو فيها notre point de vue personnel avec un argument يكون pertinent ويكون زوين ومقاد باش هكذا نحاولوا نحصلوا على notre point ou bien اعلى نقطه في هذاك البرودكسيون écrite bien sûr en respectant les مشات لي الكلمه en respectant les règles syntaxiques, l'orthographe, la liaison entre les phrases bien sûr avec des connecteurs وهادشي كاملو غادي نديطايوه ان شاء الله في ان اكزامبل اللي غادي تخليو ليا من تحت من هاد لا فيديو او بيان في هذاك لو بوست اللي حطيت لكم في الكوميونيتي. خليو ليا تما لي سوجي اللي نتوما بغيتوني نخدم لكم عليهم. هذا ما كان بالنسبه لا فيديو ديال اليوم. جيسبر تنال اعجابكم وتكونوا كتفهموا معايا. كنحاول نشرح لكم بالتدقيق وبشرح مبسط ما كاينش بحالو كنظن سور يوتيوب كاملو. ملي كنكون كندير المونتاج كنبقى نشوف راسي كنقول وكنعاود شحال من مره شي جمله زعما كنحاول انني نوصل لكم لي باش ما كان حتى كنلقى راسي كنبقى نقولها ونعاودها حتى كنمل. جيسبر نتوما ما تملوش. ابونيفو بيان سور الا كنتو جداد وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا دائما بالناس اللي كينضموا لا فامي وبيان الاسره وبيان العائله وبيان لاشين ديالنا. مرحبا بكم وديروا جيم الى عجبتكم لا فيديو، بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. تهلاو في راسكم حتى لأون اوتر فيديو ان شاء الله. بسلامه.